هم لسه فاتحين الالتحاق بعائد، لو شويه بس معطين فرصه تهدى الامور وبعدين يفتحون الزيارات، ليش انهم عارفين الزيارات راح تكون اكثر. الزيارات احنا ما راح نجيب بس الوافدين يجيبون اهلهم، حتى في ناس هني لهم نسايب ومصاهرينهم وما اعرف ايش. فالله يعين ان شاء الله الامور تتعدل، وبعد كم يوم ان شاء الله في عندنا افراح فبراير، وخلي يجون يفرحون معانا ان شاء الله، واللي فيه الخير يجيب رب. وش ياذونا فيه؟ احنا متاذين وخالصين بعد خلاص يعني تعودنا على كذا، نطردهم يعني ولا شو نسوي؟ احنا كل اللي نقول كان المفروض تأني شوي، لا اكثر ولا اقل. ما كمواطنين ما لنا شغل الا احنا نوافق، لكن احنا ناخذ حقنا ونعطيهم حقهم. بس عمليه انه ينعش الاقتصاد هذه الفكره غلط. يعني اليوم انا اجيب زياره امي اختي او معاشي 400 دينار، انت عارفه ال 400 دينار شو تسوي بالكويت؟ الاقتصاد مو بالطريقه هذه ينتعش، في اساليب ثانيه وثالثه ورابعه بعيده عن هذا الموضوع نهائيا. هذا الموضوع ما ينتعش، لا ينعش اقتصاد ولا يحل مشاكل. داشين على رمضان، داشين على عيد وطني، داشين على امتحانات اخر السنه، الكورس الثاني الطلبه. انا ماني عارف اللي هناك شلون حيسيبوا الطلبه اللي هناك ويجون. احنا يعني انا اتكلم عن الوقت، الفتره هذه فتره مسؤوليات، اختبارات، رمضان اخر السنه وعيد وطني، راح يجون ربعنا بالخليج وراح تصير ميغه. الله يعيننا.